بسم الله الرحمن الرحيم. أيها السادة الكرام والسيدات الكريمات من المشاهدين والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ترحيبا لكم جميعا لمشاهدة هذه القناة تحقيقات قاسمي باستمرار ونظام. أيها السادة، في خطبة هذا اليوم الطبية نعيد بعض الأجزاء المخطوبة السابقة لأجل أنها أدعى وأجلب اهتمام الأطباء بمن يعالجونهم، فنقول: أيما دواء شهدت فائدته ولو بنسبة تافهة قليلة يجعله متواصلا مستمرا، فلا يستبدل بدواء آخر طمعا في مزيد الإفادة والاستفادة، إذ الاستبدال ربما لا يعود بفائدة أصلا، بل تصفر وتنعدم تلك الفائدة التي نالها من الدواء الموصوف أولا وبداية. نعم، وليس من المعقول طبيا أن يتواصل نفس الدواء إلى أمد بعيد، فإن ذلك يونس الطبع بالدواء المتواصل المستمر، فيتخلى الطبع ويتجرد عن التأثر بمفعول دوائي وانفعال طبي، فما أخسرهم في استعمال نفس الدواء المديد. وكما لا ينبغي لطبيب استعمال أي دواء أسرع تأثيرا في الفصلين الشديدين من الصيف والشتاء، وأيضا يتحتم التحذير من استخدام المسهل في نفس الفصلين المتأزمين. حالما يكون شخص مصابا أمراضا عديدة فليبادر الطبيب إلى علاج مرض شفاؤه يوشك أن يشفي المرض الآخر، أم إلى علاج مرض أشد وأكثر إيلاما من الآخر حسب القاعدة الموضوعة في الطب. ولما اجتمع المرض والعرض الناشي منه فيقوم الطبيب بمداواة المرض بدارة، لأن برء المرض يسبب زوال العرض بذاته. نعم، لو كان العرض أضر أم أفتك من المرض، حيث يخشى على المريض الحتف والموت، فتعطى الأولية والأسبقية لعلاج المرض. على سبيل المثال، إذا كان هناك شخص مصابا بالقولنج يقال باللغة الإنجليزية كوليك بين الذي تبعه ألم شديد جعله كئيبا ومكروبا، ينقلب من جنب الأيمن إلى الأيسر وعلى العكس، فيتقدم الطبيب مبادرا إلى علاج الألم الناشي من القولنج استخداما لذلك أيا من المخدرات والمسكنات التي ليس لها عدوى، ثم يتبعه علاج القولنج عن طريق تنقية الأمعاء والأحشاء وتصفيتها من السدد وغيرها من الفضول والسموم التي تورث الأمراض. وفي عصرنا هذا قد تكثر عدد المرضى وقد أصابهم ضعف الباءة والجنس، يزورون غرف العيادة والمستوصفات، فمنهم من تعلل بعلة وهن الجنس، ومنهم من يشكو جريان مادة منوية أم إصابة كثرة احتلام أو ما عداها من الأمراض الجنسية الواهنة. فهذه الأحوال والأوضاع تطالب وظيفة الطبيب الشاعر بالأعراض شعورا دقيقا أن يجيد استكشاف أسباب رئيسية، عن هل من وراء ضعف الباءة إفراط في المجامعة والمباشرة أو اللواطة أو الاستمناء باليد، فإذا تحقق وتبين أحدها يحذرهم منه ليتركوه على التوفي وعلى الفور، ثم يتبصر ويرى أفيتصاحب وهن جنسي شكوى جريان المني أم رقته أو سريع الإنزال أم تزايد ذكاء حسي يستوجب خروج المني بأدنى هاجس وخيال جنسي يطوف رأس المريض. فهذه الأعراض وأمثالها تمنع أدوية حارة هياجة
منعا باتا لا أكلا ولا وضعا على القضيب التناسلي، وتحكم بدلا منها باستمرار أدوية مسكنة مبردة في كلا الوضعين، أكلا وتدهينا بالدهون المخدرة المسكنة، إلى أن تصلح المادة المنوية وتتقوم تقوما طبيعيا وتستوي وتتعادل على صفة كاملة، ويتم انهيار ذكاء حسي. فإذا لا بأس بتدهين الذكر بأحد الدهون المقوية الهائجة لتكون النسائج غليظة ومنتفخة انتفاخا طبيعيا. شكرا لكم لمشاهدة هذه القناة باسم تحقيقات قاسمي، ونقلها إلى الآخرين من الأبداء والأحباء والأصدقاء والزملاء. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.